اختي انا ابن ام مفيد، امي اشترت لك هالسكبه مشان تذوقوها رز بحليب، تفضل. رز بحليب؟ ايه اختي ايه. يلا روح روح انت، روح تيسر. لك لسه الصبح رحت لشوفها، قام شفت ابنها قال لي بدها جمعة لترجع. بجوز غيرت رأيها يامو ورجعت. ستي مين ما كان يكون كتر خيره اللي بعثوا لنا هالسكبة، أنا بحب الرز بحليب تقبريني كثير. أنا بحب الرز بحليب كثير. أي صحتين تقبريني. مشتهيتها كثير. كلي معي يامو، كلي معي. ما خليتي شيء تقبريني. لأنه كثير طيبة. أي صحتين. شبك؟ زهرية؟ يامو. شو؟ رز. لك شو؟ إيه يبعت لي حمى، لك شو صار لك؟ زهرية؟ وصلت معه يتهمك بالسرقة هالواطي؟ لك لا هو ولا امه رح يتركونا بحالنا اذا ما رجعنا لهم البيت. نجوم السما قرب له. بتعرفي عم فكر بيع البيت واشتري غيره. امي ما في لزوم نترك البيت بنوب بنوب، نحن بالزور تعودنا على الجيران وعلى الحارة. لا تخافي انتي، جوزي جابر خروق وما بيطلع من امره شيء. اي بس يعني لا تاخذيني، امه بدها تضل تحر وراه وتعلمه علينا، بعدين لا تنسي هو بجوز يعمل له شي شغله يجبرك تجيبي الحجة. اي والله والله بموت ولا بعطيه حجه البيت. شوفي مع هيك خلينا نحتاط احسن، وبتخبي الحجة مطرح ما قلت لك. ها سمعاني؟ خبيتها بمطرح الجن الازرق ما بيعرف وينها. اي بري عليك، هيك بدي اياك. إيه لكن يامو، لكن نحن لازم نحتاط. أكيد بدهم يعملوا هيك، لكن معقول يرجعوا لك حجة البيت بعد ما عطيتهم إياها بإيدك يلي بلا مخ؟ ولك أنت واحد غبي وما بتفهم. أنا كتبت لك هالبيت باسمك وعطيتك الحجة تبعه مشان تشوف حالك إنك رجال وتنفخ حالك قدام الخلايق. بتقوم بتمسك حجة البيت وبتعطيها لمرتك. لك مو بإيدي يا مو، شغلة غصب عني صارت. ولك يعدمني إياك إلهي، شلون غصب عنك؟ شلون غصب عنك؟ فهمني. لك يا مو والله خجلان لك. هي وامها عملوا فبريكة علي، ضحكوا علي. هي هددتني إذا ما بكتب البيت باسمها بدها ما عاد تخليني أقرب عليها، وأمها حلفت يمين إيش كان ما كتبت البيت باسم بنتها بدها تفضحني بالحارة وتقول عني إنه مرتي ما حدا قرب عليها، ومثل ما اجت لعندي مثل ما رجعت على البيت. ربي كما خلقتني، يعني بدهم يضحكوا علي بالحارة يقولوا عني خرنتها يا مو. يا مو يا مو أنت شو عم تحكي؟ يعني مزبوط أنت؟ لك وحدي الله يا مو، شو عم تحكي أنت كمان؟ وحدي الله، عم يسلبوه علي سلبة. سلبة، أكيد سلبة يعني. إيه والله إذا هيك يعني الله لا يوفقها. لك الله لا يوفقها لا هي ولا أمها. اسمع شو بدي أقول لك، لك ابني، يعني ما تأخذني بهالكلمة، مثل ما أنت ضيعت حجة البيت أنت بدك ترجع حجة البيت بإيدك لهون. خلص يا أبو خلص، رح أرجعها، بس طولي بالك علي، طولي بالك علي برجعها. إيه شوف لقلك، معك 3 أيام، إذا ما رجعت حجة البيت أنا رح أتصرف. لا يا مو لا، لا تتصرفي، 3 أيام بتكون عندك الحجة، حكي رجال. إيه لنشوف يا مو لنشوف. ليه؟ أنا شكلي تبهدلت كمان قدام أمي. بسيطة، أنا بفرجيكم. المهلة اللي عطيتك إياها قربت تخلص وأنت قاعد وما عم تعمل شيء. قبل ما تخلص المدة الحجة بتكون عندك يا والله. والله اللي بيشوفك قاعد وعم تحكي هيك ومتأكد بيفكر حجة البيت صارت بجيبتك. أنت ما عليك إلا تصبري، اصبري والحجة بتكون عندك. والحجة بتكون عندك. إيه وعلى شو ناوي؟ على خير يا أم على خير. ان شاء الله لنشوف. يلا يلا يا رب. طمني حكيم. بنتك منيحة اللي استفرغت كل شيء اكلته، والا كان في خطر على المولود؟ مولود؟ ايه بنتك حامل، شو ما بتعرفي؟ لا والله الحمد لله. ايه الحمد لله. اختي ان شاء الله بتتحسن اذا اعطيتيها هذا الدواء صبح ومساء على 3 ايام، باذن الله بتصير مثل الحصان، عليها العافية ان شاء الله. الله يعافيك. دقيقة حكيم، تفضل. معوضين ان شاء الله. يلا الله يسلمك يا رب. السلام عليكم. وعليكم السلام. اخ يا بطني، حبلة. اخ ايه والله، شو ناقصني حتى ما اكون حبلة؟ شكله الحبل بنعس. تعالي يا مو، تعالي نفوت ننام. على مالك يا مو، على مالك. حبلي انا، الحقوني حبلي. شو رأيك نفوت نتحمم يا مو؟ آخ اي والله الحبل بوجع الظهر. يا مو أنا فايتة أنا والبوبو نتحمم. بس دخلك ليش الحبل بوجع الظهر؟ لك فوتي امي، فوتي بلا جنان، قال بكينا لعمينا ومشينا لحفينا. فوتي فوتي يا مو، فوت. حمى عليكي. تعال نتحمم. مختلة مختلة هيك جوزك. بدي أهجد البيت. وليد تعالي بدي اقوم، تعالي تعالي. يا لقمتي، يا لقمتي، شو مات؟ مات؟ استني استني، لا عم يتنفس. جابر، يا جابر، البسي البسي، رح اجيب الحكيم اوام. يا جابر، جيبي الحكيم ابو ابنك، شبك قومي اوام. جابر يا تموت جاي. حكيم، حكيم. يو وينه جابر لهلا ما رجع؟ وين بده يكون راح؟ طمني حكيم. ان شاء الله احسن. الحمد لله يا ربي، الحمد شو شلون شايف حالك يا شاب؟ راسي بسيطة بسيطة، هذا الدواء تعطوه منه على 3 أيام، بإذن الله بيرجع تمام التمام، بس قد ما فيكم ريحوه. حاضر حكيم. حاضر. يلا عليه العافية إن شاء الله. الله يعافيك. يلا جايتك حكيم، مشان الله سامحني صهري، الله يوفقك، والله هيك ما بعرف تفركشت فيك، شو بدي اعمل؟ وعد فوقك. الله لا يسامحك يا حماتي، لا انت ولا بنتك. يا بعت لي حمى اشياء لي هيك. خرب بيتك انت وامك، بدكم تقتلوني على الخالص، مشان هيك بدي اخلص منك انت. جابر انا حبلة. شو؟ ايه حبلة، وانا كان بدي ارجع لك حجة البيت واستسمحك حتى سأل البوبو. شو بابا؟ وكمان بدي استسمح من مرت عمي. أنا بالنسبة لي أنا مسامحك. لا لازم ترضى علي مرت عمي. بنروح لعندها. هي حجة البيت تقبرني، هي حجة البيت. لك مو قلت حجة البيت، المهم انك انت حامل. هي حامل. يقبرني الله. يقبرني انت. مشان الله تسامحيني يا مرت عمي، والله غلطت بحقكم كثير، وحجة البيت صارت مع جابر، رجعت له اياها. يا مو بدي بشرك انه زهرية حامل. ان شاء الله الف مبروك. آه يا درسان.